السلام عليكم يا احلى متتبعات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو احسن حال ان شاء الله. كنتمنى هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم، ونبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على نبينا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بالنسبة لهذا الفيديو البنات غادي نشارك معكم حتى العشية. صراحة ما شاركتش معكم من الصباح. المهم غادي نشارككم معكم حتى العشية، هذا روتين مسائي البنات. هنا كيف ما كتشوفوا من بعد كنت شاركت معكم الفيديو اللي فات على حساب كيفاش كنرقدوا الزيتون. هنا البنات كنبدلوا الماء حيت صافي دازت يومين، يعني كل يومين كنبدلوا الماء ديالو، تدوز واحد 7 ايام كيف ما قلت لكم. وعاد ديك الساعة كنرقدوا الترقيده الاخرى باش كان هذيك الساعة حتى كيطيب، هذيك الساعة تبقاو تستعملوه. هنا كيف ما كتشوفوا راه هنا كنبدلوا الماء كل يومين، كنبدلوا الماء باش كتحيد له هذيك المروره مع داك الماء. وديك الساعة من بعد من تحسوا به راه صافي تحيدات له ديك المروره، صافي كديروا له الترقيده الاخرى، كترقدوه بالحامض وورق سيدنا موسى وهذا وصافي. ومن بعد من كيطيب كتبقاو تستعملوه تاكلوه، المهم تشربلوه وتحطوه في الفطور ولا تحطوه في ال goûter. بالنسبة للصراحه جا زوين وغادي غادي اللون ديالو كيتبدل. ولا بغيتو البنات ما يكحلش لكم بزاف ديروا له غير الحامض خضر باش يبقى اللون ديالو شاد، يعني شاد الزيتون اللون ديالو باش ما يكحلش بزاف. وهنا البنات من بعد ما صافي بدلت الزيتون الماء حطيته بلاصتو. وهنا دزت البنات باش غادي نعقم la vaisselle، ماشي la vaisselle، ماكينة الصابون. دائما يعني البنات كندير لها هاد الطريقة هذه، راه زوينة الماكينة الصابون البنات. غير جربوها، ما كتبقاش لكم الريحة خايبة في الحوايج ولا حتى في الماكينة. واخا الماكينة كتخليوها محلولة ولا هذا، راه كتبقى فيها واحد الريحة شاده خايبة. راه من هاد الماء البنات اللي كيبقى في هاد ال tuyau. انا دائما كل شهر ولكن ماشي كل، يعني تقريبا راه كل شهر عندي ماكينة كدير ليا 30 تصبينه وكتعطيني، كتقول لي راه بلا راه زعما راها بغات، كتكتب لي واحد كتكتب لي CL باش كتقول لي راها بغات دير ال nettoyage، زعما تديري لها ال nettoyage. وهادشي علاش كنديروا لها دائما فما كتبقى نصبن فيها 30 تصبينه كتعطيني هذيك صافي. كندير لها الطريقة هذه وكندير لها هاد الخل. وهاد الخل هذا راه تلقاوه البنات في بيما، راه زوين بالنسبة انا كديروا الماكينة راه زوين. عندك ديروا البنات الخل العادي راه كيخرج على الماكينة، ديروا هاد الخل هذا. ولا كاينين واحد الخنيشات ديال راه كتلقاوهم في مرجان ولا هذا، كتلقاوهم تمايا راه كيدير كتعقموا بهم الماكينة او لا lave-vaisselle ولا اللي بغيتو. انا صافي غادي نشعل البنات وغادي ندير ليها، غادي نخليها المهم تتعقم بداك الخل وتا تحبس هذيك الساعة وتنخليها تهوى على خاطرها. هنا البنات كنت عجنت واحد المسيمنات، صراحة كينفعوني. بالنسبة لنتوما عارفين يعني الفطور ولا ال goûter كتعرفوا، المهم كتصايبوا شي حاجة وكتخشيوها في الفريكو، يعني كتلقاو باش كتقديو. صراحة انا هاد السيمانة بقات لي باش غادي نقضي ان شاء الله. درت هاد المسيمنات ودرت حتى الملوي، ملويات صغيورين. المهم الطريقة انا غادي نوريكم، كاينه طريقه اخرى شاركت معكم واحد الطريقة، وهذه راه طريقه اخرى البنات ديال الملوي. كديروه نفس التقطيعه ديال المسمن، ها هي هي كتديروا. المهم غتشوفوا الطريقة ديال المسمن كيفاش كندير ليها، ولكن راه بحال الطريقة ديال المسمن ولكن كديروه ملوي، كديروه صغيور. المهم انا درت مسيمنات ودرت الملوي وصافي، وغادي نطيبهم البنات باش غادي ان شاء الله نتهنى هاد السيمانة. ماشي غير مسمن، نبقاو غير مسمن، ولكن ضروري كتنوعي شي حاجة، كتنوضي تصايبي حريشه ولا تصايبي اي البغرير ولا تصايبي شي حاجة في الصباح. المهم كتنوعي، مرة كديري هكا كتلقاي مسمن بعدا عندك في الفريكو. وهادشي اللي كاين البنات نتوما عارفين، يعني اللهم نهار واحد كتضربي فيه تماره، ولا كل نهار خاصك تنوضي تخمي في داك الصباح اش غادي طيبي اش غادي ديري. عيينة والله تعيينه صراحة البنات، ما نقولش لكم انا كنهضر على راسي عييت اختي. كل صباح خصك تفيقي تشوفي شنو غادي طيبي، خاصك الفطور، خاصك بالنسبة اللي كيشد لك، يعني كتبقاي تفكري بزاف هو الفطور وال goûter، هما اللي كتفكري فيهم بزاف. اما داكشي الاخر كيجيك ساهل. وصافي هنايا البنات كيف ما كتشوفوا راه بديت كنطيبهم. هنا صافي خليتهم هنا خليتهم صافي طيبت كلشي البنات. صراحة درت كمية كبيرة. كيف ما كتشوفوا المليويات راهم جاو، كيف ما كتشوفوا راه جاو يعني زوينين. صافي غنخليهم حتى يبردوا، وهذيك الساعة من بعد غادي نديرهم في بلاستيكات ونخشيهم في congélateur، وقت ما احتاجيتهم رانا كنلقاهم. وهنا البنات كنت قررت باش غادي ندير ان شاء الله العشاء، كنت غادي ندير البيتزا. كنت déjà عجنتها البنات وخليتها كتخمر، ما شاركتهاش معكم صراحة. صافي وقلت صافي من بعد ما حيدت داك المسمن وهذا، راه صراحة ملي كتكوني مدروكه ما كتقدريش تبقاي تصوري كلشي. المهم انا بغيت نشارك معكم هذا الفيديو، غير قبلوا عليها البنات، راه واخا ال qualité ديال الفيديو شوية ناقصه. المهم عصبني شوية التليفون، هادشي اللي كان، ما قلت ضروري نشارك معكم شي فيديو ما نطولش بزاف. وهادشي اللي كاين البنات، كنتمنى يعجبكم الفيديو والله يجازيكم بالخير. ما تبخلوش عليا غير باللايكات وشي commentaire تحفيزي، وشكرا لاي واحد دخل عندي القناة، كنقول لكم مرحبا بك والف مرحبا. وشكرا لكم البنات كاملين، شكرا لاي واحد، شكرا لكم كاملين اللي كتخليو لي كومونتيرات كيحفزوني، شكرا للبنات اللي عندهم قنوات، شكرا لاي واحد دخل عندي القناة كنقول ليه مرحبا بك. ولا كان اول مرة اختي كتشوفي القناة ولا تشوفي الفيديو، مرحبا بك اختي، غير فعلي داك الجرس باش دائما يوصلك الجديد، وما تنسينيش غير من اللايكات وشي commentaire تحفيزي باش دائما نعطيو الجديد. والله يجازيكم بالخير كاملين. وهنا البنات كيف ما كتشوفوا من بعد ما درت غير هادو ميني بيتزا، كنت ديك المرة درت بيتزات كبار، قلت دابا غادي نديرهم غير صغيورين. صافي هنا كيف ما كتشوفوا بديت كنعمر فيهم، كندير لهم الطون وهذا بقى ليا غير الفرماج وغندير لهم موتزاريلا والبنات صافي. والحريره كنت déjà دايراها، كانت عندي في الثلاجة، كنت درتها البارح، قلت صافي غادي نسخنها وغادي نحطها مع هاد البيتزا هادي. وهادشي اللي كاين البنات، يعني انسان داكشي اللي عنده يقضي به. وانتم عارفين الحريره واخا تبقى حتى الغدا عاد ما كتزيان وكيولي المذاق ديالها زوين. وانا صافي كيف ما كتشوفوا هنا غادي ندير لهم الفرماج وغادي ندخلهم يطيبوا على خاطرهم. وخا صراحة انا الفران عندي ماشي شي فران اللي هو زوين، يعني البيتزا ديالي الا كثرت فيهم العافية بزاف كيجيو قاصحين، ولكن المهم كنخليهم يطيبوا على خاطرهم باش ما يقصاحوش ليا. وانتم عارفين يعني الفران الا كان ما مساعدكمش وما زوينش، المهم كتقضيو بداكشي اللي كاين وصافي، غير الصبر وصافي. صافي هنا البنات غادي نكملهم بالفرماج وغادي ندخلهم ان شاء الله الفران باش غادي ندوزو ان شاء الله نتعشاو. صراحة عييت البنات هذا النهار، يعني وغير كوزينه وغير في الكوزينة، وكتاخذ منك الوقت بزاف وكتاخذ منك اليد بزاف. وانتم عارفين يعني راه لا هضرت معاكم البنات راه تفهموني والله. واخا دائما كتبغي تعطي الطاقة الايجابية ودائما تكوني فيك الحماس هذا، ولكن مرة يعني ماشي نقول لكم مرة، ولكن دائما لو بقيتي واقفة في الكوزينة كتحسي بداك العيا وداك التسخسيخ. نتوما عارفين الكوزينة كتعيي الا بقيتي واقفة فيها بزاف. وصافي ديال العشيوه ديالنا كيف ما كتشوفوا، اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال يا ربي. صافي غادي ندوزو ان شاء الله نتعشاو. راه واخا هكا كنت غير زربت البنات وزربت عليهم، وداكشي اللي كاين اللي قسم الله حطيتو. كنقول لكم بسلامه عليكم.